السلام عليكم الإخوان، كي دايرين؟ فوالا. اليوم كنقدم لكم واحد لا فورماسيون او نيفو دو لا كونتابيليتي براتيك. غنخدمها معاكم كوم ان كونطابل اكسبيريمونتي. دونك بسم الله غنبداو. غنوريكم لو بلون ديال هاد لا فورماسيون اللي غادي نديرو سو فورم كوم سوي. دونك عندنا première des choses la création dossier سيج، يعني création de société داخل ديال الدوس ديال البروغرام سيج، وغادي نخدمو بروغرام سيج اي 7. ها هو اي 7 كونتابيليتي اي 7. دوزيام دي شوز غادي نديرو انتروداكسيون او كونتا براتيك. يعني شنو هي انتروداكسيون او كونتا براتيك؟ يعني ما غاديش، يعني غادي نديرو ان ليزون ما بين لو كونتا تيوري اللي لقيتو نتوما وما بين لو كونتا براتيك اللي غادي نديرو في هاد لا فورماسيون. Troisième des choses, غادي نديرو les différentes activités à traiter au sein de notre formation. يعني les activités اللي غادي نخدمو عليهم، حيت واحد القضية في لا كونتابيليتي، راه كل اكتيفيتي عندها الكونطا الخاصة بها. يعني ما كنخدموش على واحد لاكتيفيتي صافي وكنديرو، يعني ما عندناش واحد الكونطا، يعني واحد لا كونتابيليتي نخدمو عليها على كلشي. لا، كل كونتابيليتي كل اكتيفيتي عفوا ليها لا كونتابيليتي ديالها. نعطيكم انا كاد اكزومبل. مثلا انا شريت مثلا، نقول مثلا انا شريت البلونش لو بوا، شريته. راه بالنسبه للشركه اللي كدير مثلا الغوفونت، يعني كتشري مثلا البلانش وكتعاود ليه البيع، راه هذيك غادي تكونطابيليزا في لاشا دو مارشانديز. ولكن بالنسبه انا مثلا كندير لي كراسه، انا مثلا كندير لو كراسه وعندي لا شين دو برودكسيون، يعني راه هذيك كتسمى اشا دو ماتيير بروميير. يعني داك لوكا راه غادي ندير فيه اشا دو ماتيير بروميير باش انا نصوب داك الكرسي. وكاين لوكا الاخر، مثلا انا ما عنديش علاقه بالبلونش، غير شريت البلونش باش ندير ان بيت انتروتيان ولا ان بيت اميناجمون، سا ديبون دو مونطون. داكشي كامل غادي نهضرو عليه ديك الساعه. غادي نديرو يا اما اشا دونتروتيان ولا اميناجمون لي زيموبيليزاسيون. اوكي، يعني دابا هاد لو بوان فهمتوها مزيان. دونك هنايا لا جورناليزاسيون، يعني غندخلو لي كل جورنال هنايا في لانتروداكسيون او كونطا. راه غادي نهضرو على لي جورنال اللي عندنا هنايا وشنا هي لا ديفيرونس ما بين داكشي اللي كديرو الشيماتيك اللي كديرو في هذاك في التيوري، وما بين هاد لي جورناليزاسيون اللي عندنا في لا رياليتي. دونك لا جورناليزاسيون سولون لاكتيفيتي بيان سور، كل اكتيفيتي راه كما قلت لكم كل اكتيفيتي وكاينه لي سبيسياليتي ديال لا كونطا ديالها. رابروشمون بونكير اي كونترول دو كونت اون اتونت. هنايا في الرابروشمون بونكير غادي نحاولوا نربطوا واحد الرابروشمون بونكير باين. يعني ما غاديش نشرح لكم رابروشمون بونكير، ما عنديش تيوري. يعني التيوري الا بغيتي تيوري قلب انت، ما عندي مشكل، قلب مزيان تقلب. هنايا انا رابروشمون بونكير باين هو العلاقه ما بين لا بنك اللي عندنا حنايا في الشركه او لا بنك تيوري ولا بنك ريال اللي عندنا او نيفو دو روليفي بونكير. غادي نديرو التريتمون بيناتهم ونديرو لا ديفيرونس بيناتهم وعلاش سا سير كوا هاد رابروشمون بونكير اون رياليتي. il contrôle des comptes en attente. يعني هنا les comptes en attente par exemple les comptes clients، حتى لي زيفي مثلا لي زيفي لا خلصك شي واحد ديفي راه كتكون عنده واحد لا ديشيونس. ولكن بالنسبه لو رابروشمون بونكير راه انت ملي غير كتشد لي في راه كتسمى عندك انت او نيفو لو بيلون تيوري، يعني هذاك اللي عندك في هذاك في لونتربريز راه كتسمى بدا بلي تخلصتي. وكذلك الفورنيسور غير كتخرج لي في راه كيتسمى انت بلي خلصتي au niveau de tuyau au niveau de la banque تيوري، يعني ديال لونتربريز. ولكن بالنسبه لا بنك ريال لا، مازال ما تخلصي حتى توصل لهاد ديشيونس. غير هذا انكا لابي. هنا غنتريتيو لابي، يعني لا جورناليزاسيون ديال لابي، اما باش نطلقوا لابي بوحدو ونديرو هذاك خاصو فورماسيون اخرى.
باش نطلقوا لا بي وكيفاش تحسب لا بي وكيفاش دير ليه، غادي تخصنا فورماسيون ديالو بوحدو. وابري غادي نديروها، غير يكون عندنا شويه ديال، غير نساليو هادي بعدا ويكون عندنا شويه ديال الاقبال، عاد ديك الساعه مرحبا نديرو لا فورماسيون ونزيدو دي فورماسيون اخرين. ابخي غادي نديرو لي تيفيا، وعاوتاني ملي غادي نديرو لي تيفيا راه غادي نديرو كل سيرفيس كل اكتيفيتي تيفيا ديالها، كل اكتيفيتي وبتيفيا ديالها، كل وحده غادي تشوفو كاع كاينه لا ديفيرونس، كاينه لا ديفيرونس بيناتهم. وغادي نطلقوا لا ديديكسيون، هادي ديدوي هادي نون ديدوي، علاش هادي ديدوي علاش هادي ما ديدويش. دونك هداكشي كامل غادي نطلقوا ليه. اي لا ديكلاراسيون دو تيفيا سامبل، هنايا سامبل سامبل سامبل. حيت دابا كلكم عارفين ولا ما عارفينش نقولها لكم، يعني بالنسبه للديكلاراسيون دي زامبور ما بقاش او نيفو دي بابي، لا دابا او نيفو دي سيت ويب تاكس جو بوان ام. كتدخل الكود ديالك مود باس لوغين وكتدفع كلشي، وكتخلص او نيفو دي سيت ديال لي زامبور. دونك هنا غادي نديرو نخدمو لا تيفيو او ميم طون غادي نديرو اون ديكلاراسيون، غادي نشوفو ديكلاراسيون كاريال ديكلاراسيون دو لا تيفيا باغ سامبل. هنا غادي نديرو طرافو دافونتير، اللي قلنا طرافو دافونتير راه شي حاجه راه بزاف، هي لي طرافو اللي كدير في الفان دو لاني. طرافو دافونتير عندها لي زوبيراسيون ديفير كوتيديان، يعني لي زوبيراسيون ديال هادو نورمالمون لي كوتيديان سو سون با دي زانفونتير، ولكن كيكونوا فيهم شي وحدين كيكونوا كيدخلوا في لي زانفونتير. اما لي زوبيراسيون ديفير كوتيديان مثلا هاد لابي راه غادي تسيزي في لي زوبيراسيون ديفير، هاد لا تي في اللي تخديها راه غادي تخديها في لي زوبيراسيون ديفير. كاينين دي فاكتور في لا جورناليزاسيون غادي تدخلهم في لي زوبيراسيون ديفير، يعني هادوك ماشي لا علاقه لهم بلانفونتير، وانما الجورنال عادي كتخدم عادي، ولكن كاينين دي كا ديال لانفونتير. كونترول او جيستيون دو ستوك، ابخي غادي نخدمو على لو كونترول ou la gestion de stock. Après, غادي نديرو في travaux d'inventaire le contrôle de TVA. Le contrôle de TVA راه très important باش تشوف الشيفر دافير واش هو هذاك ولا لا. حيت لي زامبور دابا ولا كيزيرو على لي شيفر دافير، الوغ خص بنادم يرد البال. الشيفر دافير خرجوا واحد ان كونترول، كدير ان كونترول دو TVA باش تشوف واش داكشي اللي عندك مديكلاري هو نيت اللي كاين في لا كونطابيليتي. وهاد كونترول او جيستيون دو ستوك حتى هو غنشوفو كيفاش دير داك ستوك اللي عندك، واش هو هذاك او نيفو دو لا كونطابيليتي ولا لا. طرافو اكسترا كونطابل، ملي كنقولو طرافو اكسترا كونطابل راه كنهضرو مثلا على لي بروفيزيون، اللي عندك لي بروفيزيون، على مثلا عندك لي فاكتور نون بارفوني، لا عندك مثلا شي حاجه لياس غادي تحسب لياس، غادي تحسب شحال من حاجه. دوك هما لي زيكسترا كونطابل. هاديك الساعه غادي نديرو ان كونترول فينانسيير دو بيلون، يعني ملي كنديرو طراف اكسترا كونطابل يعني لا سالينا غيكون عندنا واحد البيلون، غادي نشوفو داك البيلون نديرو له كان كونترول فينانسيير نشوفو واش هو هذاك ولا لا. مثلا غنعطيكم اكزومبل، مثلا انت ساليتي و لونتربريز بغات دير ان كريدي او نيفو دو لا بنك، خصنا نديرو ان كونترول فينانسيير دو بيلون باش نشوفو واش داك لو بيلون واش غادي يتقبل في لا بنك، غادي يعطيونا الفينانسمون ولا لا. ونورمالمون هاد الكونترول دي بيلون راه كيدار على حسب الشركه، كيدير كل تريمستر ولا كل سيمستر، باش او مثلا بحال هكا اللي قلت لك الا بغيتي ان فينانسمون ولا شي حاجه. ايطا دو سانتيز ديرنييرمون غادي يكون عندك لي زيتا دو سانتيز و ديكلاراسيون بيلون سامبل، يعني في الاخر راك ساليتي البيلون ديالك وجدتي كلشي المسائل ديالك، راه ديكلاري ديك البيلون بالسامبل. نشوفو كيفاش ديكلاري لو بيلون بالسامبل. دونك على بركه الله نشوفو دابا اللوجيسيال اللي عندنا سيج. دونك ها هو اللوجيسيال. دونك بور كري ان دوسيي سيج غادي نديرو نوفو فيشي نوفو، السميه ديال الشركه اللي عندنا غادي نسميوها سوسيتي فورما مثلا سويت ديفلوبمون.
Création de dossier, de création, oui. Donc, activité.